السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ هادشي مزيانين ناضيين. Donc وصلنا للمخازن اكجبل، كنا وصلنا لهاد البلاصة بالضبط. انا كنت حطيت الموتور، تلاقيت مع داك السيد، واحد السيد بالضبط سميتو علي، عندهم طارو تما بالضبط اقرب وحدين لهاد البلاصة. Donc على غير عليه مزيان، انا عاود نخلي لكم النمرة ديال التليفون ديالو. كاين علي بالضبط وكاين خوه سميتو سعيد، غالبا بجوج بهم نخلي لكم النمرة ديالو كما كحال. بالنسبة لعلي عنده دارو هنايا، بالنسبة لسعيد عنده النقل المزدوج. Donc ce qui fait الناس اللي جايين من اغبار بالضبط فهمتي وباغيين النقل المزدوج تلقاوهم هنايا. بالنسبة لعلي كما كحال تعاودوا تشوفوه معايا ان شاء الله في الفيديوهات الجاية ان شاء الله، بحكم اننا درنا ناخذ داك التراجع على اساس انه واحد دابا باش تفهموا هاد المضايق كما كحال كما تيبانوا لكم هنايا. كاين هاد الجزء هذا، كاين هاد الجزء هذا، مقسوم، جزء مقسوم فهمتي، وكاين الجزء الاخر من الجهة الاخرى يمكن لك انك دوز ليها من فوق بالضبط من حدا داك ال château هذاك. Donc فهاد اليوم ان شاء الله تشوفوا هاد النص الاولاني نمشي بوحديتو، بحكم ان علي كان في السوق كما كحال ما بغيتش ن insister عليه، قال لي فهمتي راه كنت في السوق، قلت له صافي ارتاح حتى الغدا ان شاء الله ونمشيو نطلعوا على الاخر. Donc الحاجة الوحيدة اللي يغبر اليوم بالضبط هي معلومات على هذا العجب الاخر. هي كاين بزاف ديال المعلومات في يوتيوب، mais بالنسبة لي بالضبط تنفضل انني ناخذ معلومة من الناس السكان المحليين والناس اللي عارفين كما كان الحال. Donc غدا ان شاء الله نمشيو نديبلاصاو للجهة الاخرى ونحاولوا انني نعاود ندردشوا مع علي كما كان الحال. Donc الطريق من هاد البلاصة بالضبط هي راه باينة، تدوز كيف بحال هكا facilement. بغيت نصور لكم الطريق كامل على اساس ان الناس اللي يجيو من مورايا بالضبط، الناس اللي يجيو من مورايا ما يعاودوش سميتو يلقاو شي مشكل في الطريق. Donc هذا يكون فيديو ان شاء الله شامل، يكون ال partie الاولانية معايا وال partie الثانية مع علي ان شاء الله فهمتيني، نعاودو نديروها غدا ان شاء الله. داك المسار ديال الثاني تيقول لي علي راه فيه 3 السوايع ديال l'aller و 3 السوايع ديال ال retour. Donc ce qui fait تيخصنا شوية نفيقو بكري، دار معايا مع 8 باش ما نطرقوش، باش ما شدناش الشميشه. كما تعرفوا ان هاد النواحي بالضبط الشميشه مشمشه الى حد الان. دابا شحال دابا في الساعة 6:35 وباقا الدعوة مشمشه. Donc كاين هاد البلايص بالضبط فهمتي راه باقيين بانيينهم. فيديو اجي شوية طويل، الناس اللي ما عندهم الصبر كما كحال سرعوا الفيديو كما كحال عشان انكم تلقاونا اننا وصلنا لديك البلاصة الاخرى. بالنسبة للناس اللي باغيين يتابعوا معنا دقه دقه، OK. هنايا بالضبط فهمتيني مبانينو، ما عرفتش شنو يبان لكم ولا ما باينش شنو، كيف بحال داك style ديال ال passage berbère. Donc الناس بانينو غير بهاد اللعيبات ديال الشجر، وحاطين فوق منه الشجر، فوق منه الحجر. Donc هادشي اللي كاين الدراري. Donc كل واحد ما يحاولش انه يزرب في كيف بحال هاد المحاضرات هادو. حقا كنت بغيت ندير واحد القضية بالضبط، هي هاد القضية ديال انني نخلي موطور للجهة الاخرى ولا ناخذ سكن هنايا، ما كنتش ناوي نديرها، هي اللي كانت دارتنا. في الحقيقة تلاقيت، باش كنت لفت في الطريق تلاقيت السعيد، سولته هضر لي على خوه، قال لي اودي راه كاين واحد السيد هنايا بالضبط فهمتي عنده بلاصة فين تيباتو، وبغيتو مثلا يصايب لكم الغداء ولا يصايب لكم الغداء بالماكله بالضبط حتى هي ما كاينه، و même temps تيمشي مع الناس اللي باغيين يتحركوا. لاتوشيا. Donc باش توصل لهاد البلاصة بالضبط، باش تكون جاي من هاد البلاصة تدور على يديك اليمين. الدعوة تتبان لي خاويه، بان لي واحد السنجاب لها تيجري، راه ما عرفتش بدات جوج دابا بانوا ليا جوج سناجب هربانين. ولكن راه تبارك الله وصلت عند بيار، كاين واحد ال vue، هاد ال vue بالضبط حتى نعاودو نوصلو تما ونعاود نطيرو لكم الدرون. عقلوا على هاد القضية ديال نطيرو لكم الدرون. كاين واحد ال vue بالضبط تيستاهل ندعو تبارك الله. هما داك السنجاب اللي قلت لكم ما عرفتش بالضبط واش بان ولا ما بانش، المهم تنعاود نزومي عليه. هنا تبارك الله الدعوة ناضيه اللهم بارك، الجرف كيف بحال هكا كلها شجر اللهم بارك. الصراحة كنت بغيت نجي نحط موطور الفوق نخبيه في شي بلاصة كيف بحال هكاك وندير ليها bâche، وشاوتي انني نجي نخيم في هاد البلاصة هادي بالضبط. ما فهمتش علاش الناس عندهم داك البلايه ديال، علاش عندهم ديك الثقافة ديال انه فين ما تيتوصل لهاد البلاصة بالضبط تيكتبوا سميتها. Donc بالنسبة للامام بالضبط هاد البلاصة بالضبط ما خطراش، غير الواحد بالضبط يتفادى التهور كما كحال. الناس اللي عندهم مثلا فهمتيني مشكل مع l'altitude ما فهمتش، حيت من normalement باش تكون تيجي مثلا تتمشى لهاد الجهة ها شنو تيبان لك، زعما اذا كاع درتي سميتو ما تيبان لك حتى شي حاجة من الجهة الاخرى. Donc هادشي اللي كاين. فان شاء الله دابا من مورا هادشي فين غنمشيو؟ غنمشيو نديبلاصاو إميلشيل. كنت بغيت ندير passage berbère ساعة باش نوصل عاوتاني، باش نضرب ديك الطريق كاملة خاصنا نزيد واحد شحال، خاصني نزيد واحد 120 كيلومتر. عاد عاوتاني كنتي بغيتي ترجع عاوتاني باش انك دير إميلشيل كاين واحد 200 كيلومتر اخرى زايدة وربما اكثر. Donc هذاك passage berbère بالضبط نخليوه حتى الخطرة الجاية ان شاء الله، ولا حتى لل retour ونشوف واش باقي عندنا شي شوية د الوقت ولا لا. Donc الا كان بقى عندنا شوية د الوقت كما كحال نعاودو نراجعو. والله تيزيد ما عرفتش بدات واش يبان لكم شي حاجة ولا ما تبانش لكم، ولكن اللهم بارك. لحد الان باقي تنقربو. هنا كاين واحد شوية ديال التساقط ديال الاحجار، وبزاف ديال التساقط الاحجار ماشي شوية، عرفت شي cause الزلزال. المهم هاد الطرفه بالضبط مشينا شادين الطريق. هاد الفيديو بالضبط ما غاديش يكون عامر معلومات على المخازن. الصراحة داكشي اللي شفت مثلا في يوتيوب بالضبط فهمتي، يعني ما بغيتش نعاودو، نخليو الناس ديال الاختصاص. يا سبحان الله كرمه هنايا جات لهنايا مخبيه، وها هي تمره شو. Donc دزنا من هاد البلاصة هادي اللي كنتو شفتوها. راه سبحان الله، راه غير باش انك توصل لهاد البلاصة بالضبط، لهاد المخازن، تيخصك ما هي وما باش يلاه تكتشف البلاصه، والهبطه ديالهم ما بايناش، مع العلم انها مصوره بالنسبة للناس الاخرين. هاد الناس هادو المشكل الكبير ان هادشي كامل اللي رايب، لكن على العموم تكون هذيك باينة مبنية تمايا. ما عرفتش بالضبط، ما غاديش نعاود نفرس هذا على شي حاجة ما عرفتهاش. علي بدا تينبه عليا، تيقول لك كاين هاد البلايص هادو، هادي هي البلايص اللي كنت تنبه عليها. تيقول لك اودي فهمتي، الا كنتي بغيتي دوز حاول انك دوز من هاد البلاصة هادي. donc مزيان شي كيف بحال هاد البلايص هادو normalement ماشي امينين. يعني تيقول لك حاول انك دوز من سميتو من القناة كي بحال هكا من هنا. كان تيهضر معايا، انا بعد فهمت شنو تيقصد. هذه هي اول بيت. Oops، يا الهي.